بص انا مش عايز منك حاجه غير انك تركز معايا كويس قوي في الفيديو ده، لان انا هقول لك ان شاء الله كل حاجه من اول ما تدخل باب الكليه لحد ما تخرج من باب الكليه ان شاء الله، وعلى بيتكم طوال. مبدئيا كده محتوى الفيديو ده هيكون في ثلاث حاجات. تاخد معاك إيه اللي هيحصل معاك بالظبط، ايه نوعيه الاسئله اللي هتسالك في كشف الاختبار السمات او قدرات كليه الشرطه. بعتذر بقى عن الديك ده لان انا مش همنتج الفيديو، انا هصوره وانزله على طول. مبدئيا كده يا معلم ان شاء الله ان شاء الله باب التسجيل بتاع وزاره الداخليه او لكليه الشرطه فتح خلاص الحمد لله. فكل اللي عليك دلوقتي انك تسجل على الموقع. بس هل انك تسجل دلوقتي؟ قلت لكم دلوقتي لو انتم ما ظبطتوش الوزن المثالي بتاعكم ما انصحش انكم تقدموا دلوقتي. ليه؟ لان موضوع الوزن المثالي ده من اول التصفيات اللي بتحصل في الشرطه والحربيه، سواء ده او ده يعني، من اول التصفيات اللي بتحصل للطلبه. فانت لو وزنك مش متناسب او مش متناسق مع طولك، فقدامك خيارين دلوقتي: يا اما تصبر شويه وتقدم في الاواخر عقبال ما تكون ظبطت وزنك مع طولك، يا اما ما تقدمش لانك انت هتسقط لو قدمت وانت وزنك مش متناسق مع طولك، سواء انت تخين او رفيع. ف كمساعده مني ليكم عملت لكم عرض التدريب العسكري الاونلاين اللي انا قلت لكم في الفيديو اللي فات، واللينك هتلاقيه في او الرقم هتلاقيه في صندوق الوصف. ادخل ابعت لي على الواتساب كلمه تدريب وانا هبعت لك كل التفاصيل ونبتدي سوا التدريب ان شاء الله. ركز بقى معايا كويس قوي لان الفيديو ابتدى. مبدئيا كده انت اول ما بتسجل على الموقع بتاع وزاره الداخليه بيديك ثلاث مواعيد تروح تسحب فيهم الملف. ثلاث مواعيد دول انت بتختار اخر ميعاد. مش شرط، ممكن تختار اول ميعاد او تاني ميعاد، بس انا رايي انك تختار اخر ميعاد او الميعاد المناسب ليك. بتختار الميعاد المناسب ليك، بعد كده بتروح كليه الشرطه وانت معاك ثلاث حاجات: سعر الملف، وغالبا هيكون ب 1000 ونص غالبا، انا ما اعرفش لسه ما اتاكدتش من السعر بالظبط. ما اعرفش فوق ال 1000 ولا تحت ال 1000، بس انا في كذا واحد قال لي اللي هو ب 1000 ونص السنه دي. ما اعرفش بقى بجد ولا لا، ما مش متاكد من الموضوع ده يعني. هتاكد واتابع وانزل لكم على ستوري الانستجرام. آه، قلت لك اللينك او الملف هيبقى ب 1000 ونص ماشي. نعتبر اللي هو ب 1000 ونص، حتى لو انا مش متاكد خد معاك 2000 جنيه احتياطي. آه، هتاخد معاك الملف وتاخد معاك الورقه اللي هينزلوها لك او هيخليك تطبعوها. الورقه الخام بتاعه الموقع الالكتروني. هيديك ورقه خام كده تطبعها من اي مكتبه، تنزلها بي دي اف وتطبعها من اي مكتبه. الورقه دي عباره عن داتا او بيانات المفروض تملاها انت. وتاخد معاك الرقم الثالث بطاقتك او بطاقتك الشخصيه، وتاخد معاك تليفون صغير من غير كاميرا. تاخد معاك الملف، تاخد معاك سعر الملف، تاخد معاك الورقه اللي انت المفروض تطبعها، تاخد معاك تليفون بدون كاميرا وهتخش بيه عادي، هتخش بيه جوه الكليه وممكن تتصل بحد من اهلك من جوه عادي. وتاخد معاك بطاقتك الشخصيه طبعا. بعد كده لازم بطاقتك الشخصيه والكارنيه او الورقه اللي انت المفروض تطبعها، لان دي هتكون بمجرد او بمثابه تصريح دخولك لكليه الشرطه. في الكليه الحربيه هيطبعوك ورقه اللي فيها علامه مائيه من الجنب مكتوب عليها الاكاديميه العسكريه. دي بمثابه تصريح دخول ليك مش اكتر. فانت لو كنت غلطت في تسجيل البيانات المبدئيه في الكليه الحربيه فده عادي، ممكن تروح تعدلها من هناك. نكمل كلامنا على كليه الشرطه. هتخش الكليه، العساكر هيقعدوا يوزعوكوا. بعد كده هتروحوا مكان غالبا هيطلبوا منكم انكم تتبرعوا بالدم. نتيجه التبرع بالدم هيديك ورقه. الورقه دي هيبقى فيها منها جزئين: جزء ليك انك اتبرعت بالدم، والجزء التاني هيكون لو انت ربنا قدرك القبول ان شاء الله ووصلت لكشف الهيئه، وفي انت وزميلك متقارنين مع بعض وزميلك ما اتبرعش بالدم وانت اتبرعت بالدم، الورقه دي هتكون بمثابه نجمه ليك، او هتغنيك او هترفعك درجه عن زميلك، فهتقدر ليك القبول ان شاء الله. ولكن ده مش فرض. ممكن تتبرع ممكن ما تتبرعش بالدم عادي. غالبا ممكن يطلبوا منك التبرع بالدم وممكن لا. انا بقول لك على اللي ممكن يعني يحصل، وبقول لكم ادق التفاصيل. مع الموضوع ده مش هتلاقيه على اي قناه على اليوتيوب نهائي. انا بقول لكم بادق التفاصيل اللي بتحصل هناك، بادق كمان للتفاصيل ممله كمان يعني. هتخش قاعة، بعد كده بتدفع سعر الملف، وبعد كده بتاخد الملف وتاخد الدمغات والكلام ده كله. وبعد كده بتقعد في القاعة بتاعت طلبة كلية الشرطة، تعقل قاعة المناقشات في كلية الشرطة. بعد كده بتقعد أو طلبة كلية الشرطة بتتوزع عليكم. بتبقوا انتوا قاعدين مجموعات أو صفوف في المدرجات. طلبة كلية الشرطة بتتوزع عليكم. بتساعدكم في ملء الورقه المطلوبه منكم، وبعد كده بياخدوا الورقه دي منكم. بعد كده بتتوزعوا تاني على قاعه تانية او صاله تانية.
عشان تختبروا امتحان او اختبار القدرات. واختبار القدرات ده بيبقى 3 صفوف تقريبا، كل صف حوالي 15 سؤال او 20 سؤال. اسئله دي تاريخيه. هتبقى بمثابه عقبه لطالب علم علوم او علم رياضه، لانه مش متخصص في الموضوع ده او ما يعرفش حاجه عن التاريخ قد طالب علمي. فالاسئله ان شاء الله انا هتاكد منها وانزلها على الستوري بتاعت الانستجرام. وبرضه الرجاله اللي بتتابع معايا التدريب ان شاء الله هنزلها لهم اول باول بامر الله. بعد كده بتخلص وبتمشي عادي، اليوم بيخلص تمام. اليوم سهل جدا جدا جدا، مش مطلوب منك اي حاجه تانية. النتيجه بتترفع تاني يوم او في نفس اليوم بالليل على الموقع الالكتروني بتاع وزاره الداخليه اللي هو بتاع كليه الشرطه. بيديك ميعاد بعدها بيومين بتروح تختبر اختبار الميزان او المقاس والقوام. المقاس والقوام ده من الاختبارات المبدئيه او الاختبارات التصفيه اللي بتصفي الطلبه اول باول في كليه الشرطه والكليه الحربيه. كنت قلت لكم على أهمية اختبار أو كشف المقاس والقوام، أو الكشوفات الصعبة جدا والمهمة جدا، إنك لازم تاخد بالك قبل ما تقدم في كلية الشرطة أو الكلية الحربية. لازم تكون إنك ظابط الموضوع ده، لأنهم هناك ما بيعتمدوش على الجسم قد ما هما بيعتمدوا على الأرقام. لازم طولك يكون متناسق مع جسمك. طب إيه هو الوزن المثالي؟ زي ما قلت لكم قبل كده، وزنك المثالي لازم يكون طولك ناقص وزنك. طولك ناقص 100 بيديك الوزن المثالي، ومسموح لك ب5 كيلو فوق و5 كيلو تحت، سواء في الحربية أو في كلية الشرطة. كلية الشرطة ممكن تقول لك طولك ناقص 90 مش 100. 90 يديك الوزن المثالي ومسموح لك ب5 كيلو فوق و5 كيلو تحت. طيب هل دلوقتي النهارده اهو 12/8 2023؟ طيب هل دلوقتي التسجيل الإلكتروني بتاع كلية الشرطة والكلية الحربية هيقفل آخر الشهر؟ طيب هل دلوقتي لو أنا طولي مش متناسق مع وزني، او انا تخين شويه او رفيع شويه، هل هلحق يا كوتش ان انا اظبط وزني؟ بص، الموضوع ان في وقت انك تلحق وتظبط جسمك كمان وتعمل شيب كويس تدخل بيه الاختبارات، او شكل كويس تدخل بيه الاختبارات، من حيث القوه، من حيث الحجم العضلي، من حيث التناسق، او اللي يبقى فيه سيمتريه في جسمك، يبقى فيه توازن او تناسق في العضلات. كل اللي عليك بس انك تسمع كلامي وتنفذ اللي انا هقوله، ويبقى فيه نوع من النوع الالتزام القوي. طيب عرض التدريب متاح حاليا يا كوتش؟ عرض التدريب لسه متاح. انزل دلوقتي حالا هتلاقي رقمي على في الديسكريبشن او في صندوق الوصف. حط رقمي، حطه على الواتساب. ادخل ابعت لي كلمة تدريب على الواتساب، هبعت لك كل التفاصيل بسعر رمزي جدا جدا مخفض، يعني اكتر من 30% تخفيض. ان شاء الله الموضوع سهل جدا، بس انا قلت لكم اهم حاجه موضوع الالتزام، وموضوع لسه سهل جدا ان شاء الله. لسه قدامنا حوالي 20 يوم نلحق نعمل فيهم حاجه. بس الفكره لو بدانا من دلوقتي والتزمنا من دلوقتي ان شاء الله ربنا يقدرنا ونعمل اللي فيه الخير. انزل دلوقتي حالا اكتب لي في الكومنتات اتكلم عن عياده ايه، لان انا المفروض هتكلم عن عياده بكره. عياده من 7 عيادات في الكليه الحربيه. وانزل تحت اعمل لي اشتراك واعمل لي لايك كدعم مني، او كدعم منكم ليا، اللي انا اكمل في المحتوى ده والسلسله دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.